السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمالية الألوان في القرآن الكريم. إن فضل الألوان لا يقتصر على الجمال وكفى به فضل للألوان، إلا أن فضلها يتعدى ذلك إلى التأثير على مزاج الإنسان وتفكيره وأنماط سلوكه. تخيل كيف تكون حالتك النفسية لو استيقظت من النوم ذات صباح فوجدت أن الألوان قد اختفت تماما من الحياة، وتحول كل شيء من حولك إلى لون واحد فقط. يقول سبحانه وتعالى: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. وقال تعالى: وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. الألوان آية من آيات الله سبحانه وتعالى في هذا الكون. أول لون ذكر في القرآن الكريم في سورة البقرة، ذكر 5 مرات. بسم الله الرحمن الرحيم: إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. البقرة الآية 60. ومن دلالته إدخال السرور: ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا. سورة الروم الآية 51 تعني الإفساد والدمار. وجاء في سورة الحديد الآية 20: كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، يعني دلالته الفناء واليبوسة. اللون الثاني هو الأبيض، ثاني الألوان ذكرا في القرآن، ذكر 12 مرة في 12 آية، ومن دلالته الضياء وإشراق الشمس ووقت الفجر والصباح. بسم الله الرحمن الرحيم: حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. سورة البقرة الآية 187. لون وجوه أهل الجنة: وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. سورة آل عمران آية 107. مرض في العين من شدة الحزن: وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. سورة يوسف الآية 84. ومعجزة موسى: ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. سورة الأعراف 108. المعجزة أصبحت يده بيضاء لأنه كان لون بشرته سوداء. لون طرق بين الجبال: ومن الجبال جدد بيض. سورة فاطر آية 27. لون شراب أهل الجنة: بيضاء لذة للشاربين. سورة الصافات آية 46. الأسود، ثالث لون ذكر في القرآن 8 مرات في 7 آيات، ومن دلالاته ظلمة الليل: حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. سورة البقرة الآية 187. لون وجوه أهل النار: اللهم إنا نعوذ بك من أهل النار. وتسود وجوه: فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. سورة آل عمران الآية 106. اللون الأسود يدل على الكرب والهم والحزن: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. سورة النحل آية 158. دلالته اليبوسة والفناء: فجعله غثاء أحوى. سورة الأعلام آية 5. أي أسود أي جعله هشيما رميما لون بعض الجبال. وغرابيب سود، إذا ذكرت هنا لون السواد يعني غرابيب سود. سورة فاطر 127. اللون الأخضر، رابع لون ذكر في القرآن، وذكر 8 مرات، ومن دلالاته لون الشجر والزرع والأرض بعد المطر، و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات. يوسف 43.
لباس أهل الجنة عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق. سورة الإنسان آية 21. لون أغطية وسائد للجنة متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. سورة الرحمن 76. اللون الأزرق خامس الألوان ذكرا في القرآن، وذكر مرة واحدة، ودلالته لون وجوه الكفار عند الحشر من شدة أهوال اليوم والخوف والرهبة، يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. سورة طه آية 102. اللون الأحمر سادس الألوان ذكرا، ومن دلالاته لون الطرق بين الجبال وألوان الثمار بالأشجار، ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها. سورة فاطر آية 27. الوردي سابع الألوان ذكرا في القرآن، وذكر مرة واحدة، لون السماء عند انشقاقها وتفطرها يوم القيامة، فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. سورة الرحمن آية 37. اللون الأخضر الغامق تامي الألوان ذكرا في القرآن، وذكر مرة واحدة، ودلالته لون أشجار الجنة المتكاثفة مدهامتان. سورة الرحمن آية 64. يا رب أسكننا فسيح جناتك واجعلنا من الخالدين فيها أبدا. اللهم نفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقل ربي زدني علما، وما أوتيت من العلم إلا قليلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.